بويا، اذا رحت الفاتحة علمنا شحكي شقول. يعني ما تعرف تحكي بويا؟ يعني اذا قعدت بفاتحة وجابوا طار الميت، وهاي شلون مات الميت؟ انسحق بسيارة، انت شو تقول لهم؟ ايش جاب على السيارة؟ ايش جاب السيارة عليه؟ واذا ميت غرقان، ايش جاب على الشط؟ ايش جاب الشط عليه؟ زين، اذا قالوا لك موت مات الله، شو تقول لهم؟ اقول لهم جاب على لا حمود، بروح امك، بروح امك، لا، بروح امك. يا معودة، صار لي 3 ساعات قاعد، اريد اروح، عندي شغل، شلبتي؟ وانت منو قال لك تصير خطيبي؟ عيني، غصبا عليك تبقى قاعد. اروح لك فدوة، عندي شغل، خل اروح، بس اشرب شاي وروح، بس اشرب شاي. ما اريد، ما اريد، ما اريد. تشرب، والله تشرب. انا سويت شاي عندنا، ما هي مستحيل ولا تروح. اقعد، اقول لك اقعد، ولك اقعد، ولك اقعد، اقعد اشرب شاي وروح، اقعد اشرب شاي. بس كان تشلبت، ايش بيك؟ بش بش. هي هي هي، تعاي تعاي تعاي، شكو؟ شبيك؟ هاي جوا الصاكة منية؟ باوع، عوف هاي سوالفك رجاء. صديقتي جاية من المانيا، حتى عربي ما تعرف تحكي. اترجاك تطب تسلم باحترام وتطلع. هاي الغمزه مالتك ما ادري شنو، عوفني على صفحة. ترى البنية مسويه عملية البلاعيم، هي ما بيها حيل تضحك. لا عمي، قابل ايش عندي وياها؟ انا اطب اسلم واطلع. Okay, uncle, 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 uncle. والله ما اعرف شو اسوي، يعني شو اسوي لك بعد؟ ما تقول لي شو اسوي لك؟ شديت برج فوق بيتي، شو اسوي يعني؟ والله ما ادري. اروح لك فدوه، انا مو احبك؟ مو اموت عليك؟ ليش هيجي؟ الليل كله، انا الليل كله ما اقدر انام الا انت موجود. ليش ما كنت؟ كانك راح بالكعبة. السلام عليكم حبيبي، حبيبي، شنو رايك بجامعة بغداد؟ يعني هاي كلية الكلها كلية جامعة شنو؟ جامعة بغداد أكبر كلية بالشرق الأوسط. يابا، ترى انا متنرفز، لا يدق عليه بعد.